بإمكان في المرحلة الحالية موجود علاج أو دواء لكورونا في الطبيعة؟ ممكن أكيد. هذا ممكن أن يكون الصيام علاجا لكورونا؟ ممكن؟ أكيد. محمد الفايد، فريق ينتقده وآخر يدافع عنه، والجدال يسقط كورونا من الطنطوس المغربي. نقاش حاد بين الفريقين، واحد ينتقد الدكتور المغربي محمد الفايد المختص في علوم التغذية، وآخر انبرى للدفاع عن الدكتور. والسبب الجدل الذي أثاره الفايد بمجموعة من الفيديوهات حول فيروس كورونا المستجد. بدأ النقاش حول الفايد يحتدم منذ أيام بعد خروجه في فيديوهات يؤكد فيها على أن فيروس كورونا المستجد يمكن علاجه ببعض أنواع الأعشاب والتغذية. ثم ازداد الصراع في النقاشات على مواقع التواصل في الأيام الأخيرة بسبب تصريحات الفايد الذي كان فيها نوع من التشكيك في أرقام فيروس كورونا في المغرب. آخر فيديو للدكتور الفايد نفى فيها أن تكون الأرقام التي تعلن عنها وزارة الصحة المغربية بالنسبة لعدد المصابين صحيحة، حيث أكد بأن هناك أعداد كبيرة لكنها تعافت دون أن تدرك أنها مصابة بفيروس كورونا المستجد، والسبب هو نوع التغذية الذي يتناوله المغاربة، وخاصة بعض الأنواع التي اعتبرها الدكتور تقضي على الفيروس. كما أن الفايد شدد مرارا في كلامه على أن المغاربة والعرب عموما يمكنهم أن يعالجوا أنفسهم من فيروس كورونا دون الحاجة إلى الطب أو الدواء، على عكس باقي الأشخاص الآخرين في دول أخرى مثل أوروبا وأمريكا الذين لا يمكنهم الاستغناء الآن عن الطب والأطباء والأدوية المصنعة. الفيروسات ليس لها علاج، يعني لو كان علاج لكان داء فقدان المناعة. هذه الدول لا تعرف إلا التمثيل الكيماوي، لا تعترف وتتنكر ولا تريد أن تعلم أن هناك علاجات في الطبيعة. هل بإمكان في المرحلة الحالية موجود علاج أو دواء لكورونا في الطبيعة غير الأدوية الكيماوية؟ ممكن أكيد. هذا؟ خرجات الدكتور وإن كان يعززها ببعض المعلومات في مجال التغذية المؤكدة علميا، إلا أن ربطها بعلاج فيروس كورونا أدى إلى ظهور فريق يوجه الانتقادات اللاذعة للفايد بدعوى أنه لا يمتلك أي دلائل ملموسة تؤكد كلامه. واعتبر البعض بأنه بعيد عن علم الفيروسات وتخصصه هو التغذية ولا يجب الخلط بينهما. وعرفت مواقع التواصل الاجتماعي خلال الأيام الأخيرة معركة ضارية بين منتقدي الفايد وبين أنصاره الذين اعتبروا أن النصائح التي يقدمها تهدف إلى تقوية مناعة الناس بمواد طبيعية عوض العلاج بالمواد الكيماوية. وذهب بعضهم إلى القول إن حملة الانتقادات الموجهة ضد الفايد تقف خلفها جهات مثل شركات المواد الغذائية المصنعة ومختبرات الأدوية والأطباء ليس من مصلحتها أن يعود الإنسان إلى تناول المواد الغذائية الطبيعية. وأثار محمد الفايد جدلا واسعا خلال الأيام الأخيرة بسبب النصائح التي يقدمها للمصابين بفيروس كورونا أو طرق الوقاية منه، والتي اعتبرها الكثير من منتقديه بأنها غير مؤسسة على أسس علمية، وأنها قد تشكل خطرا على المرضى عوض أن تساعدهم على العلاج، فيما ذهب آخرون إلى التشكيك في أهليته العلمية. وازدادت حدة الانتقادات الموجهة إلى الفايد الذي يطل على شاشة قناة تلفزيونية جزائرية حين قال إن صيام الناس لشهر رمضان بطريقة صحيحة تعتمد على الاكتفاء بتناول الأطعمة الطبيعية ليلا لطرد السموم من الجسم سيقضي على فيروس كورونا، وأن هذا الفيروس يمكن طرده من الجيوب الأنفية عبر استنشاق بخار بعض التوابل مثل القرنفل والقرفة. طريقة الاستنشاق لا بد منها لكي يعقم ويطهر هذه الجيوب الأنفية وكذلك الجهاز التنفسي العلوي. ماذا يستنشق دكتور؟ يستنشق يعني قرفة وقرنفل، يعني ماء مغلى يضع فيه شيء بسيط، يعني قرصة صغيرة، قرفة مطحونة أو قرنفل مطحون، ويستنشق هذا البخار لمدة دقيقة ونصف.
وانهال سيل من الانتقادات على محمد الفايد، حيث اعتبر منتقدوه أنه يقدم معلومات أقرب إلى وعظ الفقهاء منها إلى العلم، في حين عاد معلقون آخرون من منتقديه إلى مقاطع فيديو سابقة، وخاصة مقطع الفيديو الذي نصح فيه مرضى السكري ومرضى فقر الدم والنساء الحوامل بصيام رمضان دون خوف من أي مضاعفات، وقالوا إن هذه النصائح تسببت في تدهور الحالة الصحية لعدد من المرضى. كلام منتقد الفايد لم يعجب شريحة كبيرة ممن ترى في الفايد أحد الأسماء القليلة في المغرب والعالم العربي التي تمتلك معلومات واسعة في علم التغذية، وبالتالي انبروا للدفاع عن الدكتور المغربي، مستدلين بسيرته المهنية والعلمية المليئة بالأبحاث والدراسات والمحاضرات التي قدمها في مختلف بقاع العالم. ويعتبر هؤلاء بأن ما يقوله الفايد اليوم عن علم التغذية وإمكانية علاج الأمراض والفيروسات ليس مجرد كلام مفروغ من أي دلائل، بل تؤكده العلوم اليوم، حيث أكدت عدة دراسات دولية كيف يلعب نوع التغذية الذي يتناوله الإنسان في التعافي من الأمراض وتجنب أخرى. وبالتالي فإن الفايد لم يجانب الصواب حسب تعبيرهم. وفي خضم هذا الصراع الحاد والمتزايد في الأيام الأخيرة، نجح الدكتور الفايد في إسقاط فيروس كورونا من الطندونس المغربي، أو بالأحرى من النقاشات التي كانت كلها تصب حول فيروس كورونا، وتحول النقاش نحو الدكتور الفايد، الأمر الذي أنسى المغاربة في فيروس كورونا ولو لفترة قصيرة. وأيضا يتهم منتقد الفايد هذا الأخير بالخلط بين العلم والوعظ والإرشاد واستغلال الجانب الديني للتأثير في متابعيه الذين يعدون بالآلاف، معتبرين أن حماسته الزائدة وعدم تقيده بالقواعد العلمية المتعارف عليها لدى المجتمع العلمي قد يشكل خطرا على صحة الأشخاص الذين يعملون بنصائحه. عزيزي مشاهد أنوار بوست، في أي صف أنت؟ هل أنت مع الفايد أو ضده؟ شاركنا برأيك في التعاليق، سنقرأها كلها بإذن الله. لا تنسى الاشتراك وتفعيل جرس الإشعارات لتتوصل بجديدنا دائما.